انا joueur اللي مازال لي عامين في l'équipe ومازال لي هنا les matchs في JSK، ن honorer ال contrat ديالي حتى ال dernier match ان شاء الله، ونديرو كلش باش نفرحوا ال public تاعنا avec un titre ان شاء الله في la fin saison. Concernant l'avenir تاعي، كاين président، كاين bureau، ن décider و كيف كيف. انا باش نروح و l'équipe ما تستفادش، انا ما نروحش، parce que l'équipe هذه عاونتني بزاف، كيما انا عاونتها هي عاونتني ثاني. Donc الا كانت خرجه ان شاء الله وت confirm ات، يشوفوا مع ال président، يشوفوا مع les dirigeants تاع l'équipe، ومن بعد تكون عندي كلمة الاخرى انا.